اليوم السادس مكملين في التحدي، غادي نشوفوا شنو درنا في هذا النهار كالعادة، وفي التالي نوليو نهضروا شوية. اول tâche درناها في النهار هي حددنا les tâches تاع النهار، كتبتهم كاملين، خدمت على thème، زدت كملت فيه، قديت les pages كاملين، داكشي راه طالع مزيان الحمد لله. خدمت SuperGrok، كنت خدام ب Grok عادي ولكن بحال بقى يليميتيني، donc باش نربح الوقت شريت SuperGrok. مزيان في الخدمة، يعني داكشي نتاع les pages وداكشي قادو ليه مزيان الحمد لله وربحني الوقت. بطبيعة الحال انت ماشي ضروري تشريه، تقد تسنى، الا ما كنتش مزروب ماشي مشكل، حتى يولي تاكتيفا وخدم به. شفت les concurrents، درت عليهم التركيبة وقلبت شي وحدين اخرين جداد، درت ال contenu تاع les pages فيسبوك بطبيعة الحال باستعانه نتاع الذكاء الاصطناعي، وجدت واحد ال contenu اللي غادي نبارطاجيه في الايامات الجاية، نطلعوا la page نكسبوا الثقة ديال العملاء، تكون la page محركة، اي واحد دخل يشوف ان هاد store موثوق. درت ال préparation تاع les pages، ربطتهم مع بعضياتهم، la page فيسبوك مع la page انستغرام ومع Meta Business Suite. هنا في ال suivi تاع les concurrents غادي ندير واحد المثال نشرح لكم كيفاش كنخدم هنايا، ولا كانت عندكم شي نصائح، شي واحد عنده expérience يقول لنا هو كيفاش خدام. هذا ال document اللي كنحط فيه les concurrents، هنا داير les mots-clés اللي شيرشيت بهم، مثلا نشوفوا هنا التوصيل مجاني، هنا غيبقاو يطلعوا لك اشهارات، وبطبيعة الحال الا بغيت تشوف اشهارات اللي قدام حاول تهبط بزاف باش تشوف اشهارات اللي طولوا، غالبا غيكونوا des produits اللي خدامين مزيان. بحال هاد الاشهار هذا مثلا في 17 ماي، شحال ما هبطت لتحت بزاف شحال ما غتلقى اشهارات قدام، donc احتمال انهم خدامين غيكون حسن. هنا الا بغيت تيليشارجي داير ادمان تقد تخدم به، فيه شهر gratuit، انا شاريه صراحة لان كينفعني باش تيليشارجي les vidéos. الفيديو اللي عجبك تيليشارجي عندك، غير باش تانسبيرا من تبغي تكري les créatives ديالك، تكون عندك واحد l'inspiration على الناس شنو دايرين. هنا تشوف la page مثلا بحال هادي محركة شوية 106، واخا ماشي شي حاجة كبيرة، ولكن المهم بعدا احسن من شي باجات اللي لقيتهم كتلقى صفر j'aime، ما مخدمش كاع la page وداير بها اشهار، صراحة ما كتكسبش الثقة ديال ال client بحال هكاك. مثلا هنا نديرو voir les publicités باش نشوفو كاع les publicités نتاع هاد la page. هي هنا مثلا تلقى 17 publicités، وتهبط لتحت غتلقى كاين les publicités اللي قدام، مثلا هادي 24 افريل، donc غالبا راح خدام هاد ال produit الا كان produit او لا اي حاجة، المهم خدامه. ندخلو نشوفو مثلا ال site كي داير. donc هذا حاط ب landing page، كيحاول يبيع ب landing page. كليكيو هنا راه كيديك باش تشري مزيان، donc تانسبير حتى من landing page. بغيت تدخل la page directe ولا home ديالو، كنمشيو هنايا ندخلو. بان لي الصراحة ال site غادي مزيان، مصايب مزيان، فيه les couleurs متناسقين شوية. المهم حنا هاد ال couleur ما نبدلوش تا يوكان. هنا على المتجر طرق الدفع، المهم هادشي كامل ما مقادوش صراحة، حاجة اللي ناقصه شوية، ال brand ما خداماش مزيان. نجيو للتوصيل بين هنا داير ايميل عادي ياهو، donc حاول تيفيتي هاد ال plan هذا، دير واحد ال mail professionnel، يكون بالسميه تاع ال domaine ديالك، وتكون واحد النمرة تاع التليفون. donc كنفكر انا نشري شي نمره تاع السعودية نديرها في store باش يبان professionnel كتر والناس يتواصلوا معايا في واتساب. نمشيو للفئات، هنا كتشوف انه مازال ما مقادش ال site مزيان، donc ما عطاش الوقت، وهذه حاجة صراحة سلبية شوية، تقد تنقص له المبيعات غير بسبب هذا ال plan. بزاف غيدخلوا لل site للصفحه الرئيسية غادي يشوفوا ان هادشي ما مخدومش professionnel، donc ما يتيقوش فيه وبالتالي ما غاديش يشري. نوليو الاشهارات، مثلا هنا طلق هاد الاشهار او هكا نشوفو مثلا واش كيطلق غير ب landing page ولا كيطلق حتى product page. هنا اغلبية خدام غير ب landing page، donc حتى هي حاجة مزيانه. الفيديوهات تقد حتى هما تشوفهم، تشوف الاغلاط اللي كيديرهم ولا الحوايج الايجابية باش تاسبيرا، باش من نوجدو حنا الفيديوهات ديالنا يكون داكشي بطريقة مزيانه ونتفاداو الاغلاط اللي دارها مثلا السيد في ال store ديالو. كنت هنا تشوف معلومات اكثر، مثلا هي la page انستغرام شحال عندهم followers، فوقاش تكريات، باش تعرف واش page قديمة جديدة. واش واحد الشخص اللي عنده شوية expérience ولا جديد بحال هذا مغربي. المغاربة كاين بزاف في هاد ال domaine، donc حاجة مزيانه. وانا كنصح في الاول شوف بزاف les stores، بزاف les pages، هكا نكونوا شفنا واحد les concurrents بيعوا جا على داكشي. انا بطبيعة الحال كنحاول نديطاي كل concurrent، كنقول شنو لاحظت عليه. مثلا نجيو هنايا مثلا les compétiteurs، مثلا هذا يبان store قديم طالق 6 تاع الاشهارات. شنو هما الاشهارات اللي طالقهم؟ الا كانت شي remarque مثلا واش خدام ب les produits ولا ب landing page، يعني page تاع produit ولا landing page، واش كيزيد يطلق اشهارات اخرين، يعني عاد كيتيستي les produits ولا غير نفس الاشهارات كيسكيلي فيهم، كيزيد لهم les ad copy. المهم هادشي كامل غينفعنا زعما باش نيديكيو ال marché ونشوفوا المنافسين شنو كيدير. كما شفت معايا الحمد لله هاد النهار كانت فيه الخدمة تقريبا شي 6 سوايع ونص، عوضنا الخدمة القليلة نتاع البارح. مازال باقي نخدم تقريبا في نفس les tâches، يعني ما كاش شي فرق كبير. اللي زدتهم هما les pages فيسبوك، قديتهم مزيان، قديت ال contenu اللي غادي نبوستيوه في الايامات الجايه. كنصحك حتى انت تقاد la page فيسبوك ديالك بطريقة مزيانه، انستغرام بطريقة مزيانه. بطبيعة الحال لقيت شي حاجة اللي تعاونك باش تربح الوقت مزيانة، يعني بحال الذكاء الاصطناعي. النصيحة اللي غادي نعطيك، حاول تنقص المصاريف تاعك في الأول، يعني بحال نقولوا لحد الآن المصاريف الأساسية اللي درناها تقريبا شي 150 درهم، وكان ممكن نقصوها. يعني مثلا ال domaine كنت شريناه بشي ثمن ناقص، مثلا بكوبون، ولا مثلا نشريوه ب6 دولار بلاصة ما شريتو ب14 ولا 13 دولار. يعني تقريبا في ال total حاليا خاسرين ولا صارفين واحد 150 درهم، كان ممكن تكونوا صارفين غير 80 درهم هكا. يعني درك في البداية خاصك الخدمة أكثر ما خاصك فلوس، وحاول تنقص المصاريف تاعك لأقصى درجة في البداية، وحاول دير الحوايج اللي يربحوك الوقت. خاصني نتعلم الكانفا، نميتريزي كيفاش نخدم به، لان غادي نحتاجوه في المصايبه نتاع les vidéos ولا les photos، donc حاجة ضروريه. ما عنديش فيه خبره كبيره، عندي كانفا premium الحمد لله، يعني غادي يعاونني، ولكن اعتقد تخدم حتى بال version gratuite. وحاجه اخرى كنفكر فيها، يعني avancer شويه، نقاد store، نطلق شي اشهارات، من بعد نقد نشترك في شي community باش يربحوني الوقت اكثر، يعني باش يكون واحد الخبراء اللي يعطيوك نصائح، نستافدو من النصائح ديالهم ونافونسيو بالزربه. هادشي اللي كاين، نتلاقاو غدا في فيديو جديد ونهار جديد، تهلا.